اذا لا تروازيام فيديو اذا نهضروا هذه المره شفنا المعادله ديال السينوس، نشوفوا هذه المره المعادله ديال كوسينوس. اذا لو كور شنو كيقول لي لو كور؟ اذا كوسينوس، اذا الا كانت عندك كوسينوس سيت فوا كوسينوس ديال اكس باغ اكزومبل كتساوي كوسينوس ديال ا كذلك كوسينوس ديال اكس ايكال كوسينوس دو ا. اذا شنو نمشيو نشوفوا هنا بطبيعه الحال؟ اول حل غادي تقول لي هو اكس كتساوي ا، حيت حنا دابا اون شيرش اكس لي فالور دو اكس. اول حل غادي تقول لي حيد اكس كوسينوس من هنا، حيد كوسينوس من هنا، واخا ما كنقولش حيد كوسينوس. اذا شكون هو اول حل ممكن ياخذوا اكس؟ هو شكون هو ا. اذا حنا بعدا بقينا اكس كتساوي ا، اكس كتساوي، ولكن كاين ان اوتر سوليسيون. اذا نشوفوا الدائره، الدائره المثلثيه. ديما الدائره المثلثيه كتعطيني شنو كاين. اذا هذا كوسينوس، اذا هذا السينوس، اذا هذا لوريجين. اذا كوسينوس دو ا نقلب على كوسينوس دو ا. اذا ناخذ مثلا هذا هو ا، اذا هذا هو لو بوان ا. اذا كوسينوس ديالو هو القيمه هذه. اذا اكس ممكن ياخذ القيمه ديال ا، وبالتالي غادي تكون عندي كوسينوس دو ا ايكال كوسينوس دو ا. سي فيريفيي. اذا ممكن ياخذ هذا، ياخذ. وشنو هي كوسينوس دو ا؟ هي هذه القيمه هذه هي كوسينوس دو ا. اذا اكس ممكن ياخذ هذا فالور اكس ايكال ا بلس 2 كابي بطبيعه الحال. كاينه ان اوتر بوان حتى هي عندها كوسينوس كيساوي هذه القيمه هذه. شكون هي؟ هي هذا البوان متماثله معها بالنسبه للكوسينوس، بيسكو ليكواسيون دو كوسينوس تكون متماثله معها بالنسبه لاكس دي كوسينوس. اذا عندي هذا لو بوان، هذا لو بوان حتى هي الكوسينوس ديال هذا لو بوان شحال كيساوي؟ تا هو كيساوي كوسينوس دو ا، كوسينوس دو ا. اذا اكس ممكن تاخذ كذلك هذه القيمه هذه، ممكن تاخذ هذا لو بوان. هذا لو بوان واش شحال؟ اذا كان هذا ا، اذا كان هذا لو بوان عنده لابسيس كورفينين ديالو كيساوي ا، اذا هذا شحال يكون؟ كيساوي موان ا. اذا موان تقابل معاه بلس 2 كابي. دائما بحيث تنتمي الى زد. اذا شكون هما الحلول ديال كوسينوس بالنسبه للمعادله ديال كوسينوس؟ اذا شكون هما الحلول؟ سي ا بلس 2 كابي اي موان ا بلس 2 كابي. جوج ديال الحلول عندنا هنا صافي. اذا شنو غادي نمشيو نديرو هنا؟ كوسينوس ديال اكس كتساوي كوسينوس دو ا. اذا شنو هي لونسومبل دو سوليسيون اس؟ لونسومبل دو سوليسيون في ار سي ا plus 2 kpi tel que k appartient à z union. كاين حل اخر هما شكون؟ هي ناقص ا. عقلوا معايا. اذا ا وناقص ديك ا صافي. اذا ناقص ا plus 2 kpi tel que k appartient à z. اذا هذه هي l'ensemble S de cette équation في l'ensemble R. اذا مجموعه الحلول في مجموعه ار كامله. اذا بالتالي كتكون عندي جوج ديال الاشياء، شي حاجه اتحاد شي حاجه. اون انسومبل اونيون اون اوتر انسومبل. اذا كانت السينوس دو اكس ايكال سينوس دو ا، كنا كنحيدو نقولوا كنحيدو السينوس. اذا اكس كتساوي ا او اكس كتساوي بي ناقص ا. الا عقلتوا معايا في لي دو فيديو اللي فاتوا. دابا بالنسبه والحلول كيفاش كيكونوا على الدائره؟ كيكونوا متماثلين دو بوين متماثلين بالنسبه للاكس ديال السينوس. دابا المعادله ديال كوسينوس بنفس الانالوجي، نفس التفكير، غير هي كوسينوس دو اكس ايكال كوسينوس دو ا. اكس كتساوي ا زائد جوج كابي، او اكس كتساوي موان ا زائد جوج كابي ناقص ا زائد جوج كابي بحيث كتنتمي الى زد. وكيكونوا هاد النقطتين هذه عباره عن نقطه وهذه عباره عن نقطه على الدائره. كيكونوا هاد النقطتين متماثلتين على الدائره، كيكونوا متماثله بالنسبه للاكس ديال الكوسينوس، بالنسبه للاكس المحور ديال الكوسينوس. اذا جيسبر تكونوا فهمتوا شنو بغيت نقول هنا. اذا هي الدوزيام ريغل ابروندر. اذا هي هذه بالنسبه للمعادله ديال الكوسينوس. هنا نشوفوا اكزومبل. إذا أولا résoudre dans R l'équation
l'équation par exemple نسميوها l'équation E نعطي n'importe quoi نعطي cosinus de x égale cosinus de x égale par exemple نديرو 1 demi كذلك 1 demi voilà 1 demi voilà اذا انا خاصني المعادله ديالي نربط كوسينوس كتساوي كوسينوس كوسينوس تساوي كوسينوس دائما اذا هذا شنو نديرو هنا cosinus de x égale 1 demi équivalent à quoi équivalent à quoi هذيك 1 demi هي الكوسينوس ديال هادشي كوسينوس ديال شي حاجه من خلال الجدول شكون اللي عندها كوسينوس كاين كوسينوس ديال بي على 3 كوسينوس بي على 3 راه كتساوي 1 على 2 اذا هذيك 1 على 2 نبلاصيها بكوسينوس ديال بي على 3 اذا تولي عندي كوسينوس ديال اكس ايكال كوسينوس ديال بي على 3 هاي ولات عندي كوسينوس كتساوي كوسينوس اذا سي بون صافي طبقوا القاعده اذا اكس ايكال كوا هذه اكس الوغ اكس ايكال تقايس اكس تقايس بي على 3 زائد جوج كابي tel que k appartient à z ou x تقايس ناقص بي على 3 طبق القاعده x égale a ولا x تقايس moins a اذا x تقايس بي على 3 ou x تقايس moins pi sur 3 plus 2 pi tel que k appartient à z اذا هادو هما الحلول صافي ما عندي ما نحسب فيهم كيما توحيد المقام الاول انسي اس اس مجموعة ار ايكال بي على 3 زائد جوج كابي tel que k appartient à z union او هي union moins بي على 3 زائد جوج كابي tel que k appartient à z مجموعة الحلول في ار اسهل ما يمكن طبق القاعدة إلا كانت السينوس غنشوفو ثلاثة أشياء غنشوفو السينوس طونجونت كوسينوس سينوس كوسينوس طونجونت شفنا السينوس الحلول هي أ و بي موان أ إلا كانت عندي السينوس دو إكس إيكال سينوس دو أ ألوغ إكس إيكال أ و إكس إيكال بي موان أ دابا حنا في كوسينوس كوسينوس دو إكس إيكال كوسينوس دو أ إكس إيكال أ و إكس إيكال موان أ حنا كنطبقو وديما المعادلة واخا نعطيها مخربقة في الأول قادها ما معنى قادها ردها على شكل كوسينوس ايكال كوسينوس باش تطبق القاعده اذا هذه مجموعه الحلول في ار اذا دوزيام كيسيون résoudre l'équation شنو سميناها E l'équation E dans l'intervalle par exemple moins pi 4 pi كمثال لا كنعطيه مثال واحد المثال اختار اي مجال اهم شيء هو انك تعرف دير التأطير تعرف لو برانسيپ انك راه خاصك دير التأطير اذا دابا عطيني هذه مجموعه الحلول فاش مجموعه الحلول في ار كامله نحاولوا نلقاو الحلول ديال هذه المعادله هذه او ولكن في هذا المجال كي ابارتيان ا سيت انترفال اذا شنو غادي نمشيو نديرو التأطير كذلك إذا فوالا ناخذ الأولاني ونديرو ليه التأطير ناخذ باغ إكزومبل ندير بي على 3 ندير بي على 3 زائد جوج كابي صورة ما بين كاينة وحدة داخلة إذا 4 بي داخل ديما نتابعو شكون اللي ستريكتومون شكون اللي ماشي ستريكتومون إذا موان بي إذا بي على 3 كيفاش نحيد بي على 3 نزيد ناقص بي من جميع الأطراف إذا بي على 3 زائد جوج كابي ناقص بي على 3 كذلك هنا ناقص بي على 3 4 بي ناقص بي على 3 فوالا زدت ناقص بي على 3 من جميع الأطراف إذا 2 كابي حصلنا ما بين ناقص بي إذا ناقص 4 بي على 3 كذلك هنا 12 بي إذا سي 11 بي سور 3 نحيدو بي من جميع الأطراف إذا تبقى لنا ناقص 4 على 3 11 على 3 نضرب في 1 على 2 إذا 2 كا في 1 على 2 إذا 11 على 3 في 1 على 2 ناقص 4 على 3 في 1 على 2 إذا تبقى لنا كا
محصورة ما بين 11 على 6 ناقص 4 على 6. إذا كان محصورة تقريبا ما بين 11 على 6 تقريبا هي 0.1.9 وناقص 4 على 6 تقريبا هي 2 على 3 اللي هي ناقص 0.66. فوالا إذا تقريبا 0.66. إذا نديرو كا من سي 0 موان 1 2 موان 0.66 يعني 1.9 ديال. إذا شنو هما الأعداد النسبية؟ كاينة 0 وكاينة 1. إذا بويسكو كا appartient à Z alors K appartient شنو هما الأعداد النسبية اللي ممكن تاخد؟ 0 و 1. اوكي. إذا pour K égale 0 إكس شحال كتقيس؟ إذا نغومبلاسي. إذا بي على 3 زائد 2 0 بي. إذا كتقيس شحال؟ بي على 3. إذا pour K égale 1 إكس تقيس وي بي على 3 زائد 2 في 1 بي. كنغومبلاسي في هذيك الفوقاني اللي أثرت نعوض كا بواحد. إذا غتعطيني بي على 3 زائد 2 بي. إذا اللي كتقيس 7 بي على 3. إذا هذا الحل الثاني. إذا التأثير الأولاني عطاني 2 ديال الحلول، وهاد 2 الحلول اللي خلفهم نفس التأثير إذا غادي يكونوا كيمثلوا نفس النقطة على الدائرة. أوكي، نفس النقطة على الدائرة. إذا غادي نشوفوا كذلك باش نشوفوا التأثير الثاني. الوغ التأثير الثاني إذا شنو الحاجة اللي غادي نأثر؟ ناقص بي على 3. إذا ناقص بي على 3 زائد 2 كا صار غادي ناقص بي 4. فوالا ناقص بي 4 بي. إذا شنو ندير هنا؟ غنزيد بي على 3 باش تمشي ناقص بي على 3 من الوسط خاصني نزيد العكس ديال اللي هو زائد بي على 3. إذا ناقص بي على 3 زائد 2 كا بي زائد بي على 3. إذا ناقص بي زائد بي على 3 كذلك 4 بي زائد بي على 3. إذا ناقص بي على 3 مع بي على 3 مشات. إذا نتبقى 2 كا محصورة ما بين ناقص 3 بي. إذا ناقص 2 بي على 3 وهنا تعطينا 13 بي. إذا 13 بي على 3 نختزل بي نختزل بي من جميع الأطراف. إذا تبقى لنا 2 كا محصورة ما بين ناقص 2 على 3 13 على 3 نضرب 1 على 2 كذلك 13 على 2 13 على 3 نضرب 1 على 2. إذا تبقى لنا كا محصورة ما بين 13 على 6 وناقص 2 مع 2 مشات تبقى لنا ناقص 1 على 3. إذا كا محصورة تقريبا ما بين ناقص 0.33 13 على 6 تقريبا هي 2.1. إذا نتأكد من الحساب ما فيها باس. ناقص بي على 3 زائد 2 كابي. إذا ناقص بي على 3 زائد 2 كابي زائد بي على 3 ديما تأكد من الحساب ما فيها باس. إذا زائد بي على 3 من جميع الأطراف. إذا ناقص بي ناقص 3 بي زائد بي هي ناقص 2 بي على 3 مزيان. وهنا 13 بي على 3 سي تخي بيان. إذا ناقص 2 على 3 13 على 3 مزيان. إذا ناقص 2 على 3 في 1 على 2 13 على 3 في 1 على 2 هي 13 على 6 وناقص 1 على 3. فوالا سي بيان. أوكي ديما تأكد من الحساب ديالك. إذا puisque K appartient à Z ندير واحد ناقص. إذا سي 0 1 2 موان 1 هنا 3. إذا 2.1 تقريبا هنا موان 0.33 تقريبا هنا. إذا شكون الأعداد النسبية؟ كاينة 0 و 1 و 2. إذا puisque K appartient à Z alors K appartient à 0 1 et 2. شحال من حل لقينا هنا في التأطير؟ لقينا 3 ديال الحلول. غنلقاو 3 ديال الحلول. pour K égale 0 إكس شحال كتقيس؟ نعوضو. إذا ناقص بي على 3 زائد 2 0
بي. إذا ملي كتقيس ناقص بي على 3. ها الحل الأولاني. نشوف لي زوطخ كا. Pour k égale pour k égale 1 x تقيس ناقص بي على 3 زائد كنعاود تما فوق زائد 2 في 1 بي. إذا كتقيس ناقص بي على 3 زائد 2 بي. إذا ملي كتقيس إلا درت توحيد المقام إذا هي 7 6 بي ناقص بي اللي هي 5 بي على 5 بي على 3. Pour k égale 2 x تقيس نعوض كذلك ناقص بي على 3 زائد 2 بي تقيس ناقص بي على 3 زائد 4 بي. إذا ملي كتقيس هي 12 بي ناقص بي اللي هي 11 بي. ها الحل الثالث. إذا التأطير الثاني شحال عطاني من حل؟ عطاني ثلاثة الحلول. التأطير الأولاني عطاني جوج ديال الحلول. إذا ممكن دابا شنو نمشي ندير؟ ممكن نحط مجموعة الحلول. مجموعة الحلول ديالي ان سي اس ولكن في أين مجال؟ ناقص شحال هو المجال؟ ناقص بي 4 بي. إذا شحال شنو هما الحلول؟ بقينا بي على 3 7 بي على 3 وبقينا كذلك ناقص بي على 3 5 بي على 3 ما ننساش مجموع الحلول اس 11 بي على 3. إذا هادو هما الحلول ديال ليكواسيون ديال المعادلة او ولكن في هذا المجال ماشي في ار كاملة. في ار راه عندي هذه اتحاد هذه بلوس دو كابي كتكون بدلالة كا عدد نسبي ولكن في المجال عبارة عن حلول معدودة كاينة في المجال فهمتني. كيسيون 3 placer les solutions trouvées sur le cercle trigonométrique. إذا نبلاصي لي سوليسيون في لا سيركل. إذا كيفاش غادي نبلاصيو في هذا؟ إذا ناخذو لو سيركل تريغونوميتريك. إذا ناخذو لو سيركل تريغونوميتريك. ديما كندير هاد الأعداد وهاد الشيء ديما خاصني ندير 1 0 سينوس نكتب هاد الأمور ديالي. اوكي. إذا كيف ما قلنا هذوك الجوج الأولى اللي عطاوني نفس التأطير غادي يمثلوا نفس النقطة وهذوك الثلاثة اللي عطاوني التأطير الثاني غادي يمثلوا نفس النقطة وهاد النقطتين غادي يكونوا متماثلين بالنسبة للاكس ديال الكوسينوس. إذا هذه معلومات عندي في عقلي خاصني نستغلها في الرسم. إذا نشوفوا هذوك الثلاثة. إذا ناقص بي على 3. إذا بي نقسمها على 3 وناخذ طرف واحد في الاتجاه المعاكس. إذا هي بي نقسمها على 3 وناخذ طرف واحد. إذا ها واحد ها جوج ها 3 ناخذ طرف واحد في الاتجاه المعاكس. إذا هي ناقص بي على 3. نيشان ناقص بي على 3 غنكتب حداها شكون؟ 5 بي على 3 شكون حدا مازال؟ 11 بي على 3 نفس النقطة. بغيت نتأكد أنا ندير 5 بي على 3 5 بي على 3 والأخرى شكون؟ 11 بي على 3 نيشان تأكد منها. هاي ناقص بي على 3 تأكدنا منها باش رسمناها 5 بي على 3. إذا بي نقسم على 3 وناخذ 5 في الاتجاه المباشر اتجاه لو سونس ديريكت. إذا هي بي نقسم على 3 أنا قسمت على 3 واحد ها جوج ها 3 شحال ناخذ من الطرف؟ ناخذ 5 1 2 3 4 5 واش هي ماشي نفس لو بوان 11 بي على 3 غنقسم بي على 3 وناخذ 11 الطرف. إذا هي بي نقسم على 3 ناخذ 11 الطرف 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 نفس لو بوان. مابقاش نعذب راسي. النقط اللي كيخلفهم نفس الطير راه هما نفس لو بوان باش ما نبقاش نضيعو الوقت. لي زوطخ بوان هاد الجوج انا صوبت 3 بقى لي هاد الجوج تا هما كيمثلوا نفس لو بوان
ناخذ بي على 3 فين هي بي على 3 بي قسمه على 3 الا بغيت ما نعذبش راسي كيفاش نقولوا قلنا هاد النقطتين كيفاش كيكونوا دايرين كيكونوا متماثلين بالنسبه للاكس ديال الكوسينوس اذا هاد النقطه الاولى اذا باينه التماثل ديالها غادي تكون هذه اذا بي على 3 يعني بي تقسم على 3 خذ طرف واحد ديالك اذا ندير بي على 3 باينه تكون هذه 7 بي على 3 نفسها نفس التأطير عطاني هاد الجوج الافاصيل عطاهم لي نفس التأطير اوكي الا بغيت نتاكد 7 بي على 3 بي قسم على 3 خذ 7 ها هي بي قسم على 3 ناخذ 7 طروفه 1 2 3 4 5 6 7 سير مثلنا سيغ لو سيركل اذا مثلنا كان ممكن هادو ما نتعذبش معاهم نلقى بوان واحد وندير السيمتريك ديالو بارابور لاكس ديال الكوسينوس وانا خديت انا بلاصيت انا درت لومبلاسمون ديال لي سوليسيون اوكي نتمنى تكونوا فهمتوا بروشان فيديو جو بونس غادي ندير اكزومبل اخر قبل ما ندوز للطونجونت اوكي قبل ما ندوز للطونجونت تا هو نديرو ان شاء الله فيه دو فيديو باش نسالو سينوس كوسينوس طونجونت غير لي باز بعدا سينوس كوسينوس طونجونت هادو كيتسماو لي باز عاد نشوفوا دي زيكواسيون دي زينيكواسيون ندوزو بعدا لي زينيكواسيون نشوفوا كذلك لي زينيكواسيون ديال السينوس ديال الكوسينوس ديال الطونجونت وعاد نشوفوا دي زينيكواسيون اللي هما كومبليكي شي شويه اوكي نكون نخلط فيهم السينوس وكوسينوس غنشوفوا دوطخ شوز اذا حنا كنمشيو بلي باز درنا السينوس درنا الكوسينوس بروشان فيديو نشوف ان اوتر اكزومبل ونصوبوا كذلك ليكواسيون ديال الطونجونت حتى هي نصوبوا فيها دو زيكزومبل اوكي اذا فوالا افير لي زيكزارسيس افير نحركوا شي شويه السيلو باش هادشي تميموريزا توجور